السلام عليكم ورحمة الله، أهلا بيكم. انتهينا في الحلقة رقم 17 من الدياليزيت منيو، وإن شاء الله هنبدأ دلوقتي في الألترا فلتريشن منيو. دي بنوصل لها عن طريق الضغط على زرار اليو اف منيو. هتفتح معانا قائمة وهنلاقي فيها جزئين، جزء مكتوب عليه اليو اف فاليوز، وده المسؤول عن إدخال بيانات جلسة الغسيل قبل بداية الجلسة، زي مدة الجلسة وكمية السحب اللي المريض هيسحبها. جزء تاني مكتوب عليه الايزو فاليوز أو الايزوليتد الترا فلتريشن، وده المسؤول عن إدخال بيانات السحب بدون غسيل، في حالات بيقرر فيها الطبيب انه يسحب ماء فقط او سوائل فقط من المريض دون اجراء دياليسيز اثناء جلسه الغسيل بشكل جزئي او بشكل كلي. الجزء الخاص باليو اف فاليوز هنلاقي اول حاجه هي اليو اف جول او كميه الوزن الزائد المطلوب ازالته عن طريق الجهاز. كميه الوزن الزائد او كميه الماء الزائد عن حاجه الجسم بيتم تحديدها على اساس ايه؟ علشان نجاوب على السؤال ده هنروح نعرف ايه هو الدراي ويت، ايه هو الوزن الجاف للمريض. الوزن الجاف للمريض هو الوزن المستهدف بعد نهايه جلسه الغسيل، او هو اقل وزن يمكن الوصول اليه بامان في نهايه جلسه الغسيل ودون ظهور اعراض على المريض. اعراض مثل انخفاض ضغط الدم، ضيق في التنفس، عطش، جفاف بالجلد، تشنج او شد عضلي، كل دي اعراض بيكون سببها السحب الزائد للسوائل من الجسم اثناء جلسه الغسيل. طب ايه حدود الامان بالنسبه للسحب ده؟ الباحثين عن طريق التجربه وجدوا ان حدود الامان بالنسبه للمريض في موضوع السحب ده انه ما يزيدش عن 5% من الوزن الجاف للمريض. بمعنى ان لو المريض وزنه 60 كيلو جرام لا يفضل ولا ينصح انه يحط كميه سحب على الجهاز تتجاوز ال 3 كيلو جرام اللي هي تمثل 5% من وزن المريض. وبالمقابل اذا تم سحب كميه اقل من الكميه الصحيحه المطلوب سحبها من المريض، ده هيؤدي الى ارتفاع نسبه السوائل في الجسم وما يصاحبها من زياده الماء على الرئتين وصعوبه التنفس، ارتفاع ضغط الدم، الانتفاخ في البطن والتورم وتحت العينين. كل دي مشاكل هيكون سببها برضو عدم سحب الكميه المطلوبه من المريض. طيب سؤال، كيف يتم تقدير الوزن الجاف للمريض؟ الوزن الجاف للمريض بيتم تقديره باحد طريقين، طريقة تقليدية وطريقة ماثيماتيكال أو طريقة حسابية. الطريقة التقليدية بتعتمد على الطبيب المعالج، بتعتمد على خبرته، على مدى نظرته ورؤيته لحالة المريض اللي قدامه، وبياخد في الحسبان بعض العوامل زي ضغط الدم بالنسبة للمريض، زي كمية البول اللي بينتجها المريض، وبالمناسبة طبعا هي بتنقطع تدريجيا مع مرور الغسيل وبتتوقف بعد مرور 6 أشهر من الغسيل تقريبا. بيشوف كمان حجم القلب عن طريق الأشعة، بيشوف في أصوات في الرئة ولا لا، كل دي أمور، بيشوف مدى الانتفاخ والتورم في الأطراف وفي البطن وتحت العينين، كل دي عوامل بياخدها الطبيب في الحسبان عشان يقرر كمية الوزن الزائد بالنسبة للمريض دي بتكون قد ايه. وبيبدأ معاه بمنطق ترايل اند ايرور، المحاولة والخطأ، ان بيجي في جلسة غسيل يحط له كمية معينة متوقعة بتكون اقل من اللازم، وبيبدأ يرتفع بيها تدريجيا الى ان يحدث ظهور اعراض على المريض، اعراض السحب الزائد، زي مثلا زي ما قلنا الشد العضلي، ضيق التنفس، وهكذا. لما بتظهر الاعراض دي على المريض خلاص دي بتكون اشارة ان احنا عدينا حدود الامان بالنسبة للسحب، فبنرجع لأقل قيمة قبل ما تظهر الأعراض دي، وبتكون هي دي القيمة اللي المفروض نسحبها من المريض، وبيتم وزنه في نهاية هذه الجلسة وبيكون وزنه ده هو الوزن الجاف. دي الطريقة التقليدية. في طريقة حسابية بتتم عن طريق جهاز اسمه البي سي ام أو البادي كومبوزيشن مونيتور، وده جهاز أنتجته شركة فرزينيوس، وبيتم توصيل الإنسان بيه وهو بيحسب اوتوماتيك الأوفر هيدريشن في جسم الإنسان، اللي هو حجم السوائل، الحجم الزائد من السوائل، وده إن شاء الله هنبقى نتكلم عنه في حلقة قادمة بإذن الله. فدول الطريقتين اللي احنا بنحدد بيهم الوزن الجاف بالنسبة للمريض. وهنا هنذكر بالنصيحة اللي قلناها قبل كده بالنسبة لمرضى الغسيل الكلوي، يا ريت خلي بالك من نفسك، ما تشربش الكثير من السوائل، وبالتالي الغي الأسباب اللي هتستدعي انك تشرب كتير زي الأطعمة اللي بتحتوي على أملاح كتير، لا تتناول هذه الأطعمة. حافظ على وزنك انه ما يزيدش عن لتر في اليوم، بحيث ان بين كل جلسة غسيل والتانية وزنك ما يزيدش عن 3% من وزنه، عشان كل ما زاد الوزن كل ما احتجت انك تسحب الكميه العاليه دي، وده هيكون فيه خطوره عليك. بعد كده اليو اف تايم ليفت او مده جلسه الغسيل، وبتكون في المتوسط 4 ساعات. والسؤال، هل الرقم ده ثابت؟ طب بيتم تحديده على اساس ايه؟ برضو الباحثين عن طريق التجارب وجدوا ان علشان مريض الغسيل الكلوي يخرج بمردود كويس من جلسة الغسيل او يكون ليها كفاءة كويسة بالنسبة له، ان يكون خرج من جسمه اثناء مدة الغسيل من 72 ل 76 لتر من الدم تم تنقيتهم من السموم والاملاح. طب هو كل اللي موجود في جسم الانسان من 5.6 لتر الى 6 لتر دم اعتمادا على وزن الانسان او حجمه. ايه حكاية ال 72 وال 76؟ احنا لو افترضنا ان كل دورة
دورة غسيل بتتم في الدايرة الخارجية على جهاز غسيل الكلى لا يتم إعادتها إلى المريض ويتم تجميعها في إناء خارجي. المفروض ال 240 دقيقة أو مدة جلسة الغسيل اللي هي 4 ساعات يكون خرج في هذا الإناء من 72 ل 76 لتر دم. طب الكمية دي بنتحكم فيها عن طريق إيه؟ عن طريق متغيرين. المتغير الأول سرعة البلاد بامب ريت اللي أنا بظبطه على الجهاز، والمتغير الثاني اللي هو متوسط مدة جلسة الغسيل. فلو افترضنا مثلا ان البلاد بامب ريت 300 مللي بير مينت ومدة جلسة الغسيل 4 ساعات يعني 240 دقيقة، لما نضربهم في بعض هيدينا 72 لتر. دي اقل قيمة المفروض تكون في خلال جلسة الغسيل عشان يخرج المريض منها بكفاءة مناسبة. طيب لو الطبيب رأى ان حالة المريض ده لا تسمح ان اخلي له سرعة البلاد بامب 300 مللي في الدقيقة لأي سبب، عنده مشكلة في الشنطة، عنده مشكلة في الإبر، عنده مشكلة في القلب، الطبيب قرر ان سرعة البلاد بامب مثلا تكون 200 مللي بير مينت، هوصل ازاي لل 72 او لل 76 لتر دول؟ هشتغل على المتغير الثاني في المعادله وهو مده جلسه الغسيل. هزودها شويه، هخليها بدل 4 ساعات هخليها 5 ساعات بحيث اوصل للمحصله النهائيه اللي المفروض اوصل لها. ده ما يتعلق باليو اف تايم. بعد كده اليو اف ريت، وده معدل السحب في الساعه. بمجرد ان انا دخلت كمية السحب اللي المريض هيزيلها من جسمه ومدة جلسة الغسيل، الجهاز بيحسب اوتوماتيك الالترا فلتريشن ريت. يعني لو حاطط للمريض 4 كيلو او 4 لتر يتم سحبهم على مدة جلسة غسيل 4 ساعات، الجهاز هيحسب اوتوماتيك اليو اف ريت 1 لتر بير اور. وقلنا ما يفضلش ان الرقم ده يكون كبير علشان ما يأثرش بشكل عكسي على الريفيلنج ريت او معدل اعادة الملء الداخلي اللي بيتم في جسم الانسان. وطبعا احنا شرحناها الجزئيه دي بالتفصيل في الحلقه رقم 15 و16 في القناه، فرجاء ان احنا نرجع لها علشان نفهم يعني ايه الريفيلنج ريت. اليو اف بروفايل، وده بروفايل الالترا فلتريشن اللي انا هستخدمه، وده شرحناه في الحلقه رقم 16 في القناه، فممكن نرجع لها عشان نعرف عنه اكتر. ننتقل بعد كده للجانب الثاني من القائمه وهو الايزو فاليوز او الايزوليتد الترا فلتريشن فاليوز. وزي ما قلنا ان الطبيب المعالج بيقرر في حالات معينه انه يقسم جلسه الغسيل لمرحلتين. مرحله يتم فيها سحب السوائل او سحب الماء من المريض دون اجراء دياليسيس، يعني ما يحصلش تبادل للسموم والفضلات النيتروجينيه، فقط سحب الماء من الدم. ودي حالات بيقررها الطبيب لرؤيته الخاصة ان مثلا المريض ده عنده مية زيادة على الرئتين، فهيخليه في بداية الجلسة يسحب مية فقط دون اجراء دياليسيس، وبعد الساعة دي او الساعتين دول يكمل جلسة الغسيل بالدياليسيس والالترا فلتريشن مع بعض. اول حاجة هنلاقي الايزو جولز، يعني كمية السحب المطلوب إجراءها للمريض ده بدون دياليسيس. فأنا لو حاطط على جلسة الغسيل 4 لتر مثلا، ممكن أخلي الأيزو جول 2 لتر، فال4 لتر هيسحب منهم 2 بدون دياليسيس. الايزو تايم اللي هي مدة الايزوليتد الترا فلتريشن، مدة السحب بدون دياليسيس، ممكن اخليها ساعة، وبالتالي الجهاز هنا هيعيد حساب الالترا فلتريشن ريت الاولاني اللي كان حسبه لتر في الساعة. في الحالة دي هيخليه 666 ملي في الساعة. ليه؟ لان في اول ساعة من الجلسة هو هيسحب 2 لتر، وبالتالي هيخصمهم من ال4 لتر وهيتبقى من جلسة الغسيل 3 ساعات هيسحب في خلالهم 2 لتر، فهيعيد سحب الالترا فلتريشن ريت هيلاقيه معانا بقى 666 ملي لتر. طيب لما الطبيب بيقرر استخدام الايزوليتد الترا فلتريشن او انه يجزأ جلسة الغسيل على مرحلتين، مرحلة سحب فقط وبعدين مرحلة سحب زائد غسيل، الجهاز بيبدأ ينفذ الايزو الترا فلتريشن اولا، فبيشوف الايزو جول والايزو تايم محطوط كمية سحب قد ايه على وقت بدون غسيل، ويبدأ ينفذهم في بداية الجلسة. فلو كان الايزو تايم مثلا ساعة، هنلاحظ ان الجهاز بيبدأ ويكتب البيانات دي على الشاشة من فوق، ان مدة السحب بدون غسيل ساعة، وان كمية السحب بدون غسيل مثلا 2 لتر. وهنلاحظ ان الشاشة بتاعت الكوندكتيفيتي انطفأت، ما بقتش منورة، بقى لونها جراي رمادي. ليه؟ دليل على ان اللي بيحصل دلوقتي سحب فقط، سحب للماء فقط، مفيش دياليسيس، مفيش تبادل للسموم والفضلات النيتروجينيه والاملاح الزايده عن حاجه الجسم. بعد انتهاء مده الايزو تايم اللي هو الوقت اللي فيه سحب فقط، هترجع شاشه الكوندكتيفيتي تاني تنور، ويبدا الجهاز يشتغل دياليسيس بلس الالترا فلتريشن، فهيشوف متبقي قد ايه من السحب وهينفذه، مضافا اليه الدياليسيس اللي هو تصفيه الدم من السموم والفضلات
النيتروجينيه. نيجي لبعض المشاكل اللي بتصاحب عمليه الالترا فلتريشن. اوقات كتير بيخرج المريض في نهايه جلسه الغسيل ويشتكي شكوى من اتنين، انه ما سحبش كميه السحب اللي هو كان حاططها على الجهاز، او سحب كميه اقل من المطلوبه، او يكون سحب اكتر من اللازم، سحب كميه اكتر من المطلوب. السبب هنا بيكون ايه؟ السبب بيكون حاجه من اتنين. اولا اما خطأ في ادخال البيانات، او يكون مشكله في الجهاز نفسه. خطأ ادخال البيانات ان القائم على تشغيل الجهاز حط بيانات الجلسه ونسي يعمل كونفيرم، او نسي يشغل زرار الالترا فلتريشن بعد ما دخل البيانات دي، وبالتالي الجهاز مش هينفذ اي امر من اللي ايه، وبالتالي الجهاز مش هينفذ لا كميه السحب اللي اتحطت عليه ولا وقت الجلسه. او اثناء الدياليسيز بيتم تغيير بيانات الجلسه باستمرار وبشكل عشوائي ومستمر، الجهاز طول الوقت عمال يتلقى اوردرات بتغيير الوقت، بتغيير كميه السحب، ويرجع يعدل نفسه ويسحب هو اليو اف ريت كل شويه. فده ممكن يخلي الجهاز يهنج، يحصل له تعليقه، يقف، يخلي الالترا فلتريشن بامب المسؤوله عن التايمر، عن الوقت بتاع الجلسه، تتوقف، تهنج. طب عشان نتلافى المشكله دي المفروض يحصل ايه؟ انا لو مضطر اغير بيانات الجلسه من وقت للتاني، يفضل ان انا اصفر بيانات الجلسه وابدا ادخالها من اول وجديد. ان انا بروح لقائمه اسمها التريتمنت بارامترز، وبطلع فوق اختار اخلي بدل نو يس واعمل كونفيرم. كده هلاقي بيانات الجلسه اللي انا حطيتها رجعت كلها لاصفار، وابدا ادخل القيم الجديده. السبب الثاني انه ممكن يكون في مشكله في الجهاز نفسه، ووقتها المفروض هتظهر ايرور مسج على شاشه الجهاز، هيطلع رساله خطا. اي رساله خطا ممكن تظهر ممكن تتسبب في المشكله دي، ان يحصل سحب بزياده او سحب اقل من المطلوب. وعند ظهور الرساله دي ينبغي ابلاغ طبعا مهندس الصيانه علشان يجي ويشوف المشكله ويعالجها. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وانفع بنا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.